السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ معكم اختكم حسنه. جيت غندرس هاد الطوق، ولكن قبل ما ندرسو غندير ليه واحد جوج سطوره ديال السني ديال الحبكة باش كيبان لينا الضرس، باش كنديروا الفرق بين الضرس والثوب. غنتشارك معكم الحبكة ديالي اللي غندير ليه جوج سطوره، ومن بعدا غندير الضرس، لان هذا قميص ديال اللبسه ما بغيناش نشارجيوه. هانتوما البنات غندير بحال غنخدم السنينات بحال هكا جلويات، كندير هكا ما كندورش، كنجي للجهة الاخرى ثاني كندير بحال هكا، شوف، ونعاود ندير واحد جوج. حبيكه شو البنات كتجي ساهله. ندير الفنيته ديالي. انتم البنات انا كنخدم وانا كنقور باش ما يجينيش الطوق واقف، يجي مقور. نخدم هكا، نخشي في وسط الحبكة وندور واحد جوج. هادي سنين الشبيكه اللي كتجي تحت من الضرس، ندور واحد جوج. شفتوا البنات؟ غنمشي مع الطوق كله ونرجع معكم منين نبغي ندير السطر الثاني. انا رجعت معكم البنات، درت السطر الاول ودابا باديه الثاني. ها هو انتم البنات. بالنسبة للمبتدئات كنضربوا هنا في هاد العوينة هادي، ندير اللويه الاولى الثانية ونمشي، حيت هادي غير حبكة. شفتوا البنات؟ ساهله. كنضرب في هاد العوينة، كندور المرة الاولى والثانية ونطلع نمشي للجهة الاخرى عاوتاني. شوف جوج لويات صافي. ها انت بحال غندير السنينه وكنخليها وكنجي لهنا. هذه الحبكة كنديروها ديال جوج، بعض الخطرات ديال ثلاثة على حساب الطوق. هذا الطوق كبير انا درت فيها غير جوج. تابعني غندير فوق منه الضرس. دابا نتشاركو معكم ان شاء الله باش يجيكم الفيديو هو هذاك وتبعوه من الاول حتى الاخر. نعطيكم حلقة ديال هذا وحلقه ديال الضرس باش ما يجيكمش ممل. وما تنسوش اختكم حسنه، الله يجازيكم بخير من الدعم ديالكم، وما تقلقوش على هاد كنبقى نطلب، حيت قناتي البنات ما كتحرك والو. مع ذلك الصنعة عز، صنعه زوينة وما كتحركش نهائيا، ولكن غتفرجوا في الفيديو غتسمعوني كنطلبكم ديروا لي خاطر، الله يجازيكم بخير، لا صحاباتي ولا حبابي ولا ما عرفتش انا كيدخلوا تيخرجوا. ما الفيديوهات ديالي كلهم البنات ما فيهم لا كومونتيرات لا مشاهده، عندي قليله. ما عرفتش البنات علاش، ما عرفتش. محتوى زوين ولكن ما عرفتش، الا من عند الله مرحبا بها، ولا من عند العبد ما نسمحش ليه. هادشي اللي غنقولها البنات، والله تمرداني قناتي ما كتحركش نهائيا. غنبدا الخيط. مع ذلك انا كنخدم غير مع المبتدئات، ولكن هانتوما ندير هنا ولوي جوج لويات ونمشي. ما نكذبش عليكم البنات، داكشي علاش انا مابقيتش بغيت ندير لا صحبه لا والو، حيت هاد الوقت هذا وهاد الزمان هذا صاحبك هو جيبك. بنادم عارفك خدامه على قناتك وعارفك كتمناي وكترجاي فيها الخير، والو ما تيتسوقش لك نهائيا. commentaire كيخسروا فيك. مع ذلك راه تبارك الله التليفونات عطا الله، راه كاين شي بعض الديور اللي عندهم حتى 6 تليفونات 10 وكيخسروا فيا commentaire، ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل. الا بغى لي الله، والله ما نكذب عليكم البنات، انا دايرة يقيني في الله، الا بغى لي الله غنوصل، ما بغاش الحمد لله، الحمد لله على كل حال. ولكن هاد القناة وراتني بزاف د الحوايج وبينت ليا حبيبي من عدويا هاد القناة هادي، حيت غير صنعه زوينة، وعندي la famille، عندي الاصدقاء، عندي بزاف. لكن منين درت القناة بان لي عدويا من صديقي. نكذبش عليكم البنات، والله ما نكذب عليكم، انتم راه غير برانيين، راه زعما درتكم حبابي، ماشي مشكل الا ما دخلش عندي شي حد وكتب ليا، ما عنديش مشكل، ما عندي باش واصله. ولكن اللي ديالي البنات ما غنقول ليه والو. كنشوف الفيديوهات ديال المعاطيه طالعين صاروخ، وشي محتوى زوين وشي حاجة زوينة ما كاينش. انا عندي قناتي كلها، ما نقولش عندي المشاهدة وما عنديش، لا كلها ميته، ما عرفتش بحال كنلعب في الدار هنا، بحال كنلعب وصافي. كتوصل الوقيته كنهز التليفون، ولكن انا كنلعب وصافي. وسمحوا لي البنات، غير باش تا شي بعض المشاهدين ما تعرفونيش، الا كانت جات على خاطركم ملي تسمعوا تشوفوا هاد الفيديو او تسمعوه، انا حتى العناوين ما كنكتبش فيهم شي حاجة اللي غادي يفهمني بنادم علاش كنهضر. ما عنديش المشاهدة وما عندي والو البنات، انا ما سمحوا لي بزاف. هانتوما بالنسبة للمبتدئات، انا كنشرح على المبتدئات، والمبتدئات قلال. كنضرب هنايا وكندير هكا وكندير حبيكه. وسمحوا لي على هذا الفيديو بزاف، غير باش شي بعض الوحدين ما تعرفونيش نقدر نبقى فيهم، يسمعوا هاد الفيديو ونبقى فيهم، يكون براني. وعلى الله كنتمنى شي اذن تكون برانيه هي اللي تسمع هاد الفيديو هذا وتساعدني وتعاونني. كنتمنى البنات، والله القسم ما نكذبش عليكم. تبارك الله عامين والو، الناس غير شهر الا ما جابوا والو كيبقاو يتمناو الشهر الاخر يعوضوه. انا والو، انا لا شهر لا شهرين، عامين دابا قناتي ناعسه البنات، ودعموها لي الله يجازيكم بخير. انا درت معكم هاد الشبيكه هادي شكي كتجي دابا ان شاء الله. الحلقة الجاية غندير الدريس وغنتشاركوا معكم. وما تنسوش اختكم الله يجازيكم بخير، البراني اللي ما تعرفنيش دعموا لي قناتي الله يجازيكم بخير، والله ييسر امركم. وشكرا والسلام عليكم.